الرحمن الرحيم. لا أريد أن أطيل في التقديم، والصلاة على محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين إلى يوم الدين. دون إطالة، أشكر مؤسسة الأبرار الكريمة، وأشكر من فيها من العلماء والعاملين، وأخصهم ذكرا سماحة الشيخ التريفي الذي اتصل بي كريما ومكرما بأن أحضر هذه وأتشرف بهذه الوجوه الكريمة الطيبة وبهذه المناسبة في الإمام الحسين عليه السلام وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين. فكانت القصيدة جديدة لعظمة الحسين عليه السلام، فلم أرد قراءة ما كتب من قبل لأن العظمة تستدعي الجديد. أقول دون إطالة: شامخ الإباء مرفوعة إلى سماحة الدكتور محمد صادق محمد الكرباسي، لأنه من أكبر العاملين والخادمين للحسين عليه السلام في موسوعته الكبيرة العظيمة دائرة المعارف الحسينية. قف قف كالذي شامخ الإبا وقفا، قف كالذي شامخ الإبا وقفا يروي عطاش الأسى، دما نزفا ما تليت للطفوف مرثيتي لولا أنين الحسين بارتجفا، ولا جرت بالدموع أودية تندب ذاك البياض والشرفا، ولا جرت بالدموع أودية تندب ذاك البياض والشرفا. ذكرت من كربلاء كوكبة بها الضياء في غروبها انخسفا، بكل جرح صباح دالية على يديها الزمان قد رعفا. إن أوحشتك المساء عمامته زر مريما تشفي الصدر والنجفا، لها رفعت النياح مئذنة ثم خفضت الجناح منكسفا، حفظت تاريخ الحزن فتيته متطلق الكهف شردا صحفا. بعدك هذه الحروف معجمة، وكل سفر كتبت قد قصفا. أبسط ربيع الكلام أبنية يزكو شذا الورد مد من عطفا، أبسط ربيع الكلام أبنية يزكو شذا الورد مد من عطفا. أي بقاع مشيت قد طهرت، وأي ليل دخلته انصرفا، وأي ليل دخلته انصرفا. غامت مرايا سرابه شعثا فلحت فوق البهاء مؤتلفا. ضيعت كل الخطى إلى شجر أغصانه الزهر قد ذوت أسفا، للجسد المستحم بالعبرات لم أجد غير طينه صدفا. كل خلايا الجراح تذكرة تذكر عبر السنين ما سلفا، لست أرى إلا الدمع
لي لغة، لست أرى إلا الدمع لي لغة، لا زلت مأسورا عندها كلفا، أحببت كل الدروب موصلة إليه عبر انتفاضتي سدفا، أحببت كل الدروب موصلة إليه عبر انتفاضتي سدفا، أبحث عن غيم الكف منجذما ما غاض ذا ورده ولا نشفا، يسير خلف الفرات ما فتحوا له عيونا ولا رووا لهفا، إلى الشفاه الظماء ما يبست إلا لتلقى غناءها سعفا، جددت رسم الأولى طلعوا حمائما مثلها الهوى هتفا، من الشهود الحجى على ظلم رأيت طرا ملوكها جيفا، من الشهود الحجى على ظلم رأيت طرا ملوكها جيفا، من الطيور الخلاص قد نسجوا مدرعة لا أزن ولا رجفا، يا حافظين الزبور ملحمة داود عزم الحسين قد وصفا، يا حافظين الزبور ملحمة داود عزم الحسين قد وصفا، طالوت لما رمى قدرا بكربلاء الغرور والصلفا، يظن جالوت أنما هدرت دماؤنا تحت عرشه سرفا، عنقاء تحكي الشموس أدعية قد كحلت من عيونهم طرفا، من ظافرين الرمال مسبحة والساكنين الخيام والغرفا، الواهبين الحياة سنبلة والراكبين الرياح والشعفا، الفارقين السديم أغنية تشع عزا يضوع مؤتلفا، المطلقين اليدين أجنحة مرضية لا خوفا ولا كشفا، هداهد الفتح أخصبت مدنا يفتحها الخالدون والشرفا، يمتد نعي الطفوف من زمن الطعن إلى الحشر في الحشا نطفا، هداهد الفتح أخصبت مدنا يفتحها الخالدون والشرفا، يمتد نعي الطفوف من زمن الطعن إلى الحشر في الحشا نطفا، ما أشرف العهد عزمه صدقوا فكل سعي زكى رضا قطفا، اشرح دما للورى غدا سورا حفظنيها الحسين حفظ صفا، اشرح دما للورى غدا سورا حفظنيها الحسين حفظ صفا، موسوعة عطرت معارفها من معصرات الخلود مرتشفا، ينفخها في الرماد خيرفة من أشتر طاب حسه شغفا، ذلك كرباسي الولى نفسا كل جليس له الشذا رشفا، فكلما غدوة قرأت غدي دون حسين وجدته شظفا، فكلما غدوة
قرأت غدي دون حسين وجدته شظفا وحيثما وجهت الشراع به رأيت منه الضفاف والهدفا وحيثما وجهت الشراع به رأيت منه الضفاف والهدفا لا زال حبر الشهيد لا زال حبر الشهيد فاتحة يرسم عبر الشهادة الألفا. وشكرا. جزاك الله خيرا.